اليوم يا جماعة أنا حزين حزين جدا لأنه راح أخسر لاعب يعتبر من أفضل اللاعبين بريال مدريد، خصوصا بهذا الموسم. وين ما تحطه بتلاقيه بيسجل أهداف وبيلعب بكل المراكز، والمزاد راح يبلش ب50 مليون دولار. بيلعب بكل المراكز معناتها كامافينجا، بس بيسجل أهداف معناتها فالفيردي. ما راح اقول لك 100 مليون، راح اقول لك 200 مليون. ما راح اقول لك 200 مليون، راح اقول لك 300 مليون، 400 مليون، 500 مليون، 600 مليون، وفالفيردي لاعبا لباريس سان جيرمان. 700 مليون. يعني انا بدي افهم شغله، انت عندك مشكله بالرافعات وبالرواتب وبتسجيل اللاعبين، منين راح تجيب ال 700 مليون؟ جاهزين؟ طيب ماشي، السلام عليكم. رسميا لوكاس فاسكيس لاعبا لبرشلونة، ألف مبروك. في هذه اللحظة أدرك أبو حمدان اللي جاب العيد.